ميرخاس دوسكي يحتاج الى تهذيب وادب واخلاق. هاي خاف على سلام شاكر، حتى هم خلي ارد عليه. هاي بعد الرد. إيه. واذا ترد بال funny guy، I can respond you more than can you imagine. يخاف يريد يسولف بالانجليزي. انت هذا الكلام وهذا الرد بعد رد ميرخاس لو قبله؟ قبله وبعد اساءته لي. يحتاج الى شنو؟ الى تهذيب وتاديب واخلاق. ليش؟ لأن انت شلون تطلع من المباراة ما تسلم على رئيس اتحادك؟ مو صحيح. مو صحيح نقلب يعني انت قولت على اسبانيا نبتلي هاي يعني ما اريد نبتلي نفس بلوه ال 2007، نحترمها بس لا نبتلي. قولت يعني وانت يعني لاعب وحققت ذاتك وخوش لاعب، حتى اذا تشيل الهدف في مرمى المنتخب لاعب الاسباني. مميز. لاعب ممتاز. مميز. على ان لا يسيء الادب، رئيس اتحادك واقف، زملائك يفوتون يسلمون عليه وانت تعوفه تروح، مو صحيح. اللاعب كان عنده يمكن مريض، عنده مغص، ما قدر يسلم، اتجه قبل يمكن للغرف. هذا اللي برروه. تبريرك مردود. مردود؟ مو صحيح. مو تبريري، تبرير اللاعب. اي مو صحيح، تبريره مردود.